ابا، واش هذا هو اللي مسمي راسو فقيه في تيك توك؟ هو هذا اولدي، كيستغلوا الدين باش يدخلوا على ظهرنا الفلوس. ولكن ابا، هو غير كيزوج الناس في التيك توك. واش كاين شي زواج اولدي بلا والدين؟ اش هاد الزمان ولينا عايشين فيه؟ زواج اولدي راه مسؤولية كبيره. بيني وبينكم الخوت، هادشي هذا والله ما بقى كيفرح. يعني الناس اللي كنتنظروا منهم انهم الخير ويبينوا الطريق لدوك الناس اللي ما عارفينش الخوت، شوف شنو بقى كيخرج منهم. راه لا تبعتي شي فقيه اخويا، والله الا غتخرج على راسك في الوقت هذا. زوجوا بناتكم للفقراء والرزاق هو الله. السي الفقيه، زوجني بنتك. هضرة الجامع تبقى في الجامع، سمعتيني؟ سمعوا سمعوا الخوت. السي الفقيه، ديال من هاد الجامع؟ ديالنا كاملين ديالو. انا السي الفقيه بغيت نبيع حقي. بيني وبينكم الخوت، راه هادشي هذا راه ولا والله العظيم هادشي اللي كيوقع دابا حاليا، اش غنقول لكم، راه والله العظيم ما كيضحك الخوت. اش خرج ليا في عيني؟ خرج عيني انا ببوشو. سير اخويا بحالاتك، غنولي هاد شي كرموسه ملصقه على امك. يعني هاد اللعبة هذا والله الا كيوقعوا لاي واحد يقدر يوقع لهم، ولكن الخوت والله العظيم بحال هاد البلان اللي كيعرق شي بحال هاد البلانس، هما كيصيفطوا بنادم باش يسكت قلبيا، يعني بنادم اللي كي دابا واش غندي صحة ولا بالخاطر؟ صاحبي، كتخلص ولا لا؟ لا. صاحبي. زعما صاحبي. عليك فلوس كتحطي لي هذيك. كيفاش حاطط؟ السلام عليكم، كي داير mon ami؟ هاني ليا، كلشي مزيان؟ مالك، ايش باغي؟ الهبيله ديالي قالت لي جيب لي شي سلسله، شي خويتمات. غنشوف نختار، الله يرحم الوالدين. هادو زوينين، هادو يجوا على الهبيل، عند الهبيله ديالي بغيت نطيحها، فهمتي؟ هي طايحة ولكن بغيت نزيد نطيحها مع عند العيد ميلاد، ندير لها كويدوان، ندير لها سليسلات وندير خويتمات، الله يرحم الوالدين. واش الله يحفظك كتهضر expliquer عربي؟ تفضل. وانت غندير صحة شريف. واسه. كيفاش مالك؟ خطي. كيفاش نحط؟ خطي ولا نضرب؟ اذا انت ما عرفتني شكون. لا. دخلك بالله. اش بغيت تعرف؟ انت مين جاي؟ سوق. بيني وبينكم الخوت خرجوها منا. واش شريف، انا جاي من هوك وغادي هوك. انا جاي من ليه. جاي من ليه؟ اه. وغنديها صحه، مالك اش غدير؟ عيدي الصحة. صح. عيدي نضربك. ضربني انت. لا نضربك، خطي لي السلام. الله يرحم والدينا، الله يرحم والدين. اخونا انا هبيل، عندي واحد هبيله امك انا سراق زيت ومهزوز، دابا اللي قالت لك نقول لها نجيبها لك. صاحبي. وجاهلة. لا سرقين لا طوبة هذيك ولا خلصوا. الله يرحم والدين، عندي جاهله كتعض. وخطي ولا خلصوا. والله يرحم والدين، تساعد معاك. ما اعرف، الله يرحم لك الوالد. علاش؟ اعرف الفلوس. باغا الفلوس. اه. هاي هاي هاي، انت ما عرفتينيش دابا انت. لا. دابا واش غندي صحة ولا بالخاطر؟ صاحبي، كتخلص ولا لا؟ لا صاحبي. كتخلص ولا لا؟ خلص الشريف، خلصك. يلا. باغي خلص. تخلص؟ يلا. ياك؟ زبد. تخلص ياك؟ شوف اصاحبي يقول بسم الله. باقي ما عرفتينيش انا شكون، ياك؟ لا. انت مين انت؟ ليه؟ واخ ما تعرفني ياك؟ لا. واحد بركة جد نوريها لك. ورا لي. ما تعرفني ياك؟ لا. يا بركة جد نوريها لك. ورا لي. واخ على بالك، واخ ما بغاش تحشم دابا. لا. واخ بعد مني دابا، اش كاين دابا؟ راه خطا. مشينا فيها هذيك. ولد عمي قلبي خرج. لا الخوت، كيكون هذا هو النهاية ديال الفيديو. الا عجبكم الفيديو الخوت، ما تنساوش تبارطاجيو وديروا لنا اشتراك معكم الخوت، دعمونا بشي like، تعليق، داكشي اللي قديتي عليك. الدعم ديالك الخوت كيهمنا بزاف، وتحياتي لكم الخوت، والله يفاجئها عليكم، يفاجئها على اي واحد.